داكشي واحد الوقيته غيتساتورا كيما تساتوراو des projets اخرين اللي دازو من قبل. راه كل عامين 3 سنين كتكون une nouvelle mode وداكشي كيعاود يمشي. Mais il ne faut pas prendre واحد le concept ولا واحد le projet وتحاول تكالكيه في المغرب. L'environnement, il est important. صبت واحد ما تنعرفوش، خاصني نكون تما، خاصني نخدم. كانوا معنا وحدين باقيين كيقراو، ils ont des idées magnifiques. مرحبا بكم، أنا وجدان الزهيري وهذا Trailblazers صناع الفرص. سارة ولد هاشمي، مرحبا بك. الله يبارك فيك، شكرا على الاستضافه. شكرا بزاف حيتاش لبيتي الدعوة ديالنا. Avec plaisir. ساره، ممكن تعرفينا على راسك وعلى ال parcours ديال ساره رائدة الاعمال؟ سارة ولد الهاشمي، مغربية، 37 سنة، أم لطفل عنده 4 ans دابا. Et donc من مورا ما خديت البكالوريا ديالي درت عام ديال les classes prépa. Je n'ai pas trop aimé le programme. من بعد قلبتها business، كنديرها l'ingénierie. درت من بعد ال business 3 ans، خدمت شويه، درت MBA، خدمت بزاف، ومؤخرا خديت الدكتوراه في l'entrepreneuriat. تبارك الله. شنو هما les entreprises اللي عندك؟ انا عارفه عندك agence de ديال القرايه. D'orientation. Alors, Casa Education, c'est une agence ديال l'orientation ou l'admission à l'étranger. Donc تنعاونوا الطلبة اللي من المغرب وحتى من بلدان اخرين انهم يكملوا الدراسة ديالتهم على برا. انا كندير خصوصا l'Angleterre، الانجليز، mais كاينين عندنا aussi des destinations وحدين اخرين. Donc اي واحد مثلا خدا الباك بغى يمشي يدير la licence ديالو على برا، ولا بغى يمشي يقرا بعدا l'anglais هي الاولانية عاد يدخل شي جامعه، اولا شي حد اللي عنده déjà une licence وبغى يمشي يدير ماستر، او اللي عنده ماستر بغى يدير ماستر اخر. وكاين حتى دابا اللي ولا طلب جديد، la nouvelle mode، هي انه هي الناس يولاو تيصيفطوا ولادهم à partir de 14 عام تيمشيو تيديروا ال lycée ديالهم على برا. D'accord، ما عمرني صراحة سمعتها. كاينين موجودين بزاف اللي تيمشيو. وزعما c'est عادي، c'est safe انه بنادم؟ Oui، لا، safe من ناحية ديال ال sécurité، ما كاين حتى شي مشكل، c'est très safe، اكثر كاع من هنايا في بعض البلدان وفي بعض les écoles. ساره، شنو اللي خلاك انك ديري ال business ديالك في هذا الشيء ديال l'éducation؟ زعما كيفاش جاتك الفكرة انك تبداي واحد l'agence اللي كديريجي الناس انهم يقراو برا؟ واش انتي حيتاش كانت عندك واحد l'expérience مع القراية هنا في المغرب، ولا شفتي le besoin ديال السوق انه كاين واحد ال potentiel ديال انه بنادم؟ داكشي جا صدفة صدفة جدا، خير من الف ميعاد. Alors شنو كان طرا؟ كنت ديك الساعات فاش كنقرا في ال bachelor، la licence، كان المدرسة اللي كنقرا فيها داروا واحد le séminaire وجابوا واحد les conférenciers من على برا. صافي، انايا اختاروني parce que كنت parmi les meilleurs، الحمد لله. ومن بعد نقدر نعاود لك ال parcours académique en détail. كنت الحمد لله parmi les meilleurs، donc اختاروني باش نارونجي معاهم هذاك la conférence، نورغانيزيها et tout. باش سالينا les conférences، كتعرفي حنا المغاربة عندنا مع l'hospitalité ومع الاستضافة وداكشي. هادوك كان واحد فيهم من كندا، واحد من الهند، وواحد من فرنسا، كانوا ثلاثه. Ce que je leur ai proposé، صافي سالاو la conférence، الاخرين قالوا لهم بسلامه، انا قلت لهم عرفتي شنو، اجي ندوركم شي شوية حتى لواحد النهار. صافي، بديت انا داك le programme ديال MBA parce que كنت en parallèle خدامه هنايا avec la famille في un domaine qui est très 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 différent de l'éducation, vraiment لا علاقة مع l'éducation. كنا في l'industrie. Donc كنهضر بحال هكا، كان بعدا بدينا في le programme ديال MBA، كنا تقريبا شي 15 بحال هكاك في ال cours، programme في عام ونص. كنا كنقراو الجمعة بالليل والسبت نهار كامل والحد في الصباح. كنجي كنشوف انه ال premier cours كنا 15 ولا هكذا، des semaines qui suivent ولينا غاديين وكنتناقصوا. كنجي تنسول في هادوك اللي كانوا كيقراو ديك الساعات اللي معايا في ال programme، كنسول فيهم ياك ما مريض، ياك ما هادي، ياك ما مريضه، ياك ما علاش ما جيتيش؟ تيقول لك لا، راه عندنا mission، عندنا خدمه، عندي عائله، ما يمكن لياش نجي، عندنا عرس. كل واحد عنده des excuses. Et du coup كاينين بزاف اللي ما كملوش هذاك ال programme وضاع عليهم. انايا ما عنديش مشكل ديك الساعات، انا باقا ما عندي حتى شي responsabilité، الا انه pour moi l'objectif هو انه خاصني ناخذ هذاك ال MBA وصافي. الخدمة راه عندي ديك الساعات sécurisée، mais sécurisée ماشي حيت العائلة سهلوا لي الماموريه، non، parce que هادشي اللي شحال من واحد تيصحابو ملي كتخدم مع la famille صافي راه عندك un salaire fixe et tout. Non، عندك بزاف ديال les responsabilités. حيت كيتسناو منك اكثر من هذاك اللي غيكون salarié عادي. داكشي اللي كاين، وكت مع parce que داكشي ديالك finalement. كدير beaucoup plus d'efforts. انا اللي كانوا كيقراو معايا قبل في ال bachelor، ملي كنت بقيت en contact avec eux، دائما خارجين، ديما مسافرين، ديما هذا. انا تنكون في l'usine ديك الساعات à 7h30 du matin، 7:30 الصباح، حتى كيخرج كلشي عاد تنخرج، des fois 8، 9 عاد تنخرج. السبت واحد ما تنعرفوش، خاصني نكون تما، خاصني نخدم. الصيف عندنا بحال الصيف بحال الشتاء، ايامات الله بحال بحال. Or que الاخرين لا، كانوا ديك الساعات عايشين la jeunesse ديالهم، كيخرجوا، كيديروا des activités. انا j'ai eu beaucoup de responsabilités très jeune، mais انا اللي je l'ai choisi، زعما حتى واحد ما imposa ها عليا صراحه. Donc pour revenir كيفاش بدات Casa Éducation، بديت كنشوف دابا هاد الناس هادو هما مخلصين وما تيحضروش ال cours ديالهم، donc كيضيعوا الوقت والفلوس، خاصنا نلقاو لهم شي solution. ويت كنهضر مع هذاك الدكتور نيخيل اغروال، اللي واحد من دوك الثلاثة اللي كانوا جاو en conférence مع المدرسه، هو يقول لي، parce que lui c'est un chercheur في l'université ديال كامبريدج en Angleterre، donc هي هذيك، يقول لي راه كاينين des programmes en ligne. كيفاش en ligne؟ ويلي على الناس كيقراو en ligne هذيك الساعات، هادشي راه في 2013، 2014. كيفاش en ligne؟ وزعما en ligne راه الواحد ما غاديش يكون assidu، ما غاديش يبقى يدخل دائما ويتبع هادو. قال لي هانتي انا نعطيك le contact ديال l'université، كاينه في سكوتلاند en Angleterre، اتصلي بهم وشوفي. قلت ليه يلاه سير. اتصلت بهم هذا، قالوا لي، درنا واحد l'appel ديك الساعات في سكايب، ماشي بحال دابا زوم، ديك الساعات la mode c'était سكايب. درنا un appel، جاو les doyens، داكشي هضرنا et tout، on avait conclu de prendre quelques programmes ونبداو نبيعوهم في المغرب et aussi dans d'autres pays ديال ال Middle East. Donc c'était des programmes des MBA en ligne et des top-up، يعني troisième année ديال ال bachelor حتى هي en ligne، à des prix très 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 intéressants. صافي، مشيت عندهم، شفت l'université، واو magnifique، rien à voir avec هادشي ديال هنا، مع كل احتراماتي المدارس لهنا، ولكن تانا بداو دابا كيتقادوا. Ensuite صافي، درنا une conférence de presse، c'était une première pour moi، conférence de presse، جايبه هذيك la doyenne l'université، طن طن. صافي، بدينا كنقيدو. المشكلة فين نبداو نقيدو؟ ماشي من المغرب. المغاربة malgré tout ما بغاوش en ligne، تيقول لك دابا انايا واخا نتقيد، واخا le prix intéressant داكشي، واخا نتقيد راه ما غاديش نقرا، parce que خاصني دائما واحد ال prof نشوفو. ودابا انت ما باغيش تجي للقسم تقرا حيت ما يمكنلكش pour des contraintes familiales ولا professionnelles، وما بغيتيش تقرا en ligne، باش بغيتي نديرو لك؟ شوية قال لك وعرفتي شنو، واش كاين des programmes اللي الواحد يقدر يمشي يقراهم في الانجليز؟ اجيو l'université عاوتاني نهضروا معاكم، on négocie d'autres choses. Donc c'est là باش بدات Casa Éducation، c'est l'orientation déjà والتقياد على برا، وال en ligne راه كاينين d'autres، surtout عندنا البلدان الخليج هما اللي كيتقيدوا pour les programmes en ligne. واش ما كتشوفيش بان غير هذيك la mode ديال انك خاصك تقرا برا هي اللي كاينه، اما راه ال programme راه هو هو، واخا يقرا في المغرب؟ شوف، ال programme انا كنقول دابا صراحة كاين des programmes très intéressants في المغرب. C'est vrai qu'il y a quelques، ديك الساعات في 2014 ما كانوش المدارس بزاف، اغلبية المدارس كانوا عندهم des curriculums تابعين لفرنسا، système français. ما كانوا vraiment قلال المدارس اللي متبعين système britannique ولا système américain. دابا الحمد لله المدارس تما ولاو كيديروا شراكات، كيعطيو هاد double diplomation هنايا. Et aussi كاين واحد العائق الثاني ديال surtout les études في الانجليز، الناس كيخافوا منهم. كتقول له الانجليز تيقول لك لا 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 لا، غاليه. Oui، effectivement غاليه، ملي كتدخل تشوف الثمن ديال l'université ديال اوكسفورد ولا كامبريدج كتلقى دوك الاثمنه خياليين، or que كاينين des universités اخرين اللي الثمن ديالهم plus ou moins بحال هنا د المغرب. Donc la deuxième phase باش بداو عندي des partenariats مع des universités ديال الانجليز surtout، هي انه je négocie la bourse. بغيت l'étudiant marocain تكون عنده، واخا ما عندوش زعما شي budget طالع بزاف pour les études، يقدر حتى هو يمشي يحقق الحلم ديالو انه يمشي للانجليز. كاينين الناس اللي كيبغيو يمشيو للانجليز بحالي انا. انا كنت غادي نمشي نقرا في الانجليز، ولكن لقيت العائق ماشي ديال l'université. L'université بالعكس دارت معايا بزاف ديال زعما الحلول، لقات لي الحلول. لقيت المشكل في ال consulat ديال المغرب. ال consulat ديال المغرب قالت لك خاص au moins تخلي في ال compte ديالك bancaire واحد 20 مليون تبقى bloqué. ما كتبلوكيش، non، en fait c'est le système pour le visa ديال l'Angleterre اللي هو le plus simple à mon avis، حيت ما كتبلوكيش، ماشي بحال l'Europe. الانجليز كتحطي une certaine somme. اللي كاع نقدر نفسر شحال هي pour l'instant. الا كنتي غتقراي في لندن، خاصك تحطي تقريبا 12,000 pound زائد المبلغ اللي تبقى لك من الخلاص ديال المدرسه. مثلا نقولوا حنا مدرسه دايرة 20 مليون، خلصتي لهم 10 avance، يعني بقات لك 10. Donc 10 زائد 12,000 pound، si on l'arrondit، هي واحد 15 ولا 16 مليون. Donc هي 26 مليون غير تكون محطوطة في le compte 28 يوم قبل ما ديري la demande de visa، ما كتبلوكاش. يعني techniquement ملي تاخدي الفيزا ديالك تقدري تخرجيها وما تيسولوش مين جبتيها. C'est ça l'avantage. Or que l'espace Schengen، شكون ال garant وعلاش ومنين جاب الفلوس وشنو كيدير و صعيبه. داكشي باش الناس دابا فهموا انه الانجليز c'est une très bonne option. Mais انايا شكون اللي من تنقول الانجليز c'est une excellente option pour les gens اللي عندهم déjà une licence في المغرب وبغاو يديروا un master. Master فيه غير 12 شهر، غير عام. ودابا حلين لهم الباب، اي واحد دار un master ديال عام عنده الحق يبقى عامين اخرى باش يقلب على خدمه. D'ailleurs حتى اللي دار un bachelor عنده الحق باش يبقى 2 ans pour chercher un travail. Donc les conditions اللي كانوا مثلا الناس كيمشيو حتى لكندا باش يبقاو تما plus longtemps، ها الانجليز حتى هي حلها لهم. En plus de ça، كاينين pas mal de plans. ما خاصش الواحد غير يبقى يشوف دوك les universités اللي طالعين في الثمن et tout. Bon، اللي عنده le budget et les notes، الله يكمل بخير. Mais اللي بغى حتى هو يمشي pour l'expérience، كاينه. D'ailleurs منين غيرجع لواحد المغرب، الا بغى، s'il décide انه يرجع من بعد، c'est un diplôme d'anglais. ما كيسولوكش واش قريتي في اوكسفورد ولا في هذا، من غير الا غتمشي pour des postes très pointus. Donc هكذا بدات. الحمد لله. غنسولك على ال challenges اللي لقيتي انت فاش حليتي Casa Education. Oui، alors الاول challenge c'est شكون نتيا وعلاش غنثيقوا فيك؟ تنقول لهم لا، راه عندي des contacts directs مع les universités. لا، ولكن اش غديري كاع؟ غتعمري formulaire؟ حتى حنا كنعرفوا نعمرو formulaire. لا، c'est au-delà du formulaire، c'est le conseil هو الاولاني، هذا التوجيه. وديك الساعات باش بديت انا في 2014، ما كانوش بزاف تاع les agences، كانوا خمسة اللي تبعنا من المغرب كامل، اللي تبعنا واحد le programme de certification من عند ال British Council. ولاو عاوتاني وجهات وحدين اخرين، la Chine، Chypre du Nord اللي ما كانت حتى واحد تعرفها فين جات. Elle est magnifique comme destination. كنت انا كنخوفه منها بزاف، mais مشيت شفت واحد l'université العام اللي فات، j'étais choquée. عندهم حتى des bourses intéressantes. OK، يعطيو حتى 100% de، كيقول لك اجي قرا عندنا. كيفاش قدرتي كامراة انك تواجهي هاد العوائق؟ Alors j'ai commencé في الاول ب la participation في ال forum de l'étudiant. Donc كنديرو stand هذا، اجي وحنا شنو كنقدمو comme service، شكون هما les partenaires ديالنا et tout. Le forum de l'étudiant، pour l'anecdote، كيجيو effectivement des parents مع وليداتهم، des gens sérieux اللي نيت كيقلبوا على شي حاجه. كيجيو الناس ديال عافاك فسري ليا شنو كديروا، كتعطيه واحد ثلث ساعة ولا نص ساعة ديال الهضره، من بعد كيقول لك واش نقدر ناخذ نمره التليفون ديالك نشربوا انا وياك قهوه؟ Donc هذا كان عائق. عاوتاني كاين اللي كيبقى يمشي معاك في الخط، وانا بغيت نتقيد وانا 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 عطيني l'adresse ديال البيرو. تيجي pour d'autres raisons. Du coup ça m'a poussé en quelque sorte انه نتحول من un bureau fermé ل un espace de coworking اللي فيه la sécurité 24 sur 24، كلشي inclus، les gens qui rentrent، qui sortent. Donc pour faciliter الحوايج. شنو عاوتاني العوائق؟ C'est surtout عاوتاني كيما قلنا la confiance ديال الناس. Mais الحمد لله، une fois que كيجيك étudiant وتيمشي la destination اللي بغا وكيبدا القراية وكيشوف بان داكشي اللي رسمت ليه في الاول c'est exactement داكشي اللي رقى et même في احسن، صافي ديك الساعة هو كيولي عاود يجيب، كيولي il recommande وكيبدا le bouche à oreille وكتولي الحمد لله une bonne réputation. دابا انت في واحد النقطة ديال l'éducation en même temps ديال l'entrepreneuriat. انا السؤال ديما تنبقى نسولو les jeunes ديال دابا، soit باغيين يكونوا في ال business، soit ما باغيش وما يقراش، soit باغي يقرا غير موضة باش يجيب واحد الدبلوم وعاد يدير ال business ديالو. انت مع اش من؟ انايا مع الواحد يدير un diplôme ويخلي عنده de côté، كما تنقولوا لدوير زمان، d'accord؟ حيت دابا انا الحمد لله هادشي لاش وصلت. راه ماشي ب la licence وماشي بال MBA وماشي بالدكتوراه. هادشي كله كان ممكن ما يكونش عندي. راه عطا الله les formations en ligne, des vidéos sur YouTube ولا dans d'autres plateformes تا هما qui sont intéressantes، اللي الواحد يقدر يستافد منهم اكثر من هذاك ال cours académique اللي غادي يقرا. ولكن on ne sait jamais، يقدر واحد الوقيته الواحد يبدا entrepreneur، غدا ولا بعد غدا، pour des raisons X، pour des responsabilités، le marché يتقلب. On vit dans l'incertitude. يقدر الواحد خاصو يخلي عنده un diplôme باش يخدم به un jour peut-être، sinon pour une satisfaction personnelle. Mais انا تنقول يدير الواحد un diplôme، يخليه de côté ويخدم، يدير l'entrepreneuriat، pas de problème. Y a beaucoup de jeunes اللي باقيين في ال lycée وعندهم des idées magnifiques. Parce qu'au fait، نحلو واحد la parenthèse، en parallèle مع Casa Éducation، مع نفس السيد اللي قلت لك il m'avait recommandé، اللي تلاقيت به في المدرسة وخرجتو وبقيت en contact avec lui وعاوني حتى جبت ال premier contrat مع l'université اللي كاينه في سكوتلاند. On a درت من بعد des formations pour les entreprises مع Casa Éducation. ديك الساعة باديه la promotion ديال les formations en ligne، وقلت tiens، pour باش نقرب ليا هذيك la cible، انا نورغانيزيو des workshops pour les entreprises. درنا و je l'ai invité هو comme speaker. C'était une formation sur l'entrepreneuriat. هادشي في نوفمبر 2014. ديك الساعة اللي كتقولوا l'entrepreneuriat، تيقول لك شنو زعما، البني؟ حيت entrepreneur égale واحد تيبني العمارات. مقاول. مقاول ديال البني. شحال هذيك اللي كنقولوا. 2014. كنا مقاول شي واحد يا اما كيعرف البني، يا اما تيبيع ويشري في الديور ولا عندها relation مع l'immobilier. Or que دابا la notion تبدلات. دابا تسولي واحد غير في ال lycée، تقول entrepreneur، شنو هو l'entrepreneuriat، يعطيك définition correcte. Voilà، donc من مورا ما درنا داك ال workshop، بدينا كنباناليزيو شي شوية l'idée. هو يسولنا le dernier jour، قالنا اجيو دابا نتومايا. كانوا des cadres زعما، ماشي des étudiants، c'était pour des cadres ديال ال secteur bancaire surtout. دابا نتومايا واش عندكم des événements كديروهم régulièrement فين كيتلاقاو les entrepreneurs، تيجيو تيهضروا على les idées ديالهم et tout؟ Non، ما عندناش هادشي هنايا. قال لي ساره، غنهضر انا وياك ملي نساليو، نمشيو on se pose نهضروا. قلت ليه يلاه. مشينا جلسنا هكذا كنهضروا، قال لي ça te dit qu'on lance un concept international؟ كيفاش international؟ حنا جوج د الناس، اش كتقول؟ لا، غادي كنديرو un truc international، on va inviter des jeunes entrepreneurs يبداو يهضروا على les idées ديالهم وتكون d'une manière continue. قلت ليه ها شنو؟ قال لك chaque deuxième et quatrième jeudi du mois، في un café اللي كاين في العالم كامل، باش داكشي زعما يبقى بحال غنديرو copier-coller في différentes villes. قال لك غادي on organise un événement، on va lancer sur les réseaux sociaux، اللي بغى يجي يجي، et c'est buy your own coffee. جي خلص على قهوتك وجلس، ما بغيتيش تشرب ما تشربش، المهم جلس ناقش. قلت ليه يلاه سير. Moi، j'avais ma petite communauté de gens اللي متبعيني par rapport à فين كنمشي، فين كنسافر، فين كناكل. كان عندي مع التصاور 10-0 ديك الساعات. دابا لا، دابا ما بقيتش كنبارطاجي. كنت دائما اي حاجة كنحط واحد 10 20 تصويره في النهار، دابا لا، j'ai arrêté. Donc عندي petite communauté qui me suivait à l'époque. قلنا شنو نديرو؟ ما نديرو، راه نلونسيو l'événement في فيسبوك. ديك الساعات انستا باقي ما كانش très populaire هنا. راه نلونسيو في فيسبوك. درنا في كازا، انا درت في كازا، هو دار في مانشستر، وانا une autre personne دارت في نيو ديلي وفي بوسطن ودبي. عيط على صحابنا، داروا l'événement le même jour، 18، mais على حسب كل واحد l'horaire، ال fuseau horaire ديالو. كازا جاوني 30 واحد، ويلي على 30 واحد، premier meeting. كنقول لهم même انا فهمتي، عارضه على صحابي، الناس اللي كنعرف، عافاكم الا ما غير اجي، كنقول لهم غير تصوروا. Or que لا، جاو d'autres personnes que je ne connaissais pas. بقينا تنهضروا، فسرنا le concept وداك الشيء. Voilà، c'est باش les entrepreneurs يجيو يهضروا بيناتهم. On sait jamais، انت عندك واحد الفكرة زوينة وخاصك شي واحد اللي ديفلوبيها معاك، يقدر يكون شي واحد اللي عنده مع informatique ولا شي واحد عنده مع ال marketing ou autre، تعاونوا. C'était ça le concept. ولينا جالسين تنهضروا، كانوا ناس وحدين اخرين كيشربوا قهوتهم à côté. قال لك نتوما يا c'est quoi؟ ها شنو ها شنو؟ Ils se sont joints à nous. On a précisé que c'est chaque deuxième et quatrième jeudi du mois، زعما عندك باينه. ولاو الناس تيجيو، ولينا كنشوفوا les mêmes visages، واللي كيجي كيعاود يجيب معاه. حتى لواحد المرة ولينا اكثر من 100 واحد غير في كازا، ولينا كنقول للناس عافاكم سمحوا لينا صافي راه ولا داكشي بالتقياد. Donc j'ai recruté des personnes ولاو مكلفين غير بهادشي ديال l'entrepreneur café. Donc حنا on a dévié، ما بقيناش concentrés مع كازا éducation، ولينا entrepreneur café، ولاو الناس كيعرفوا ساره entrepreneur café. On a commencé à être contacté انا ونيخيل par d'autres personnes من d'autres pays، تيقول لك ولا d'autres villes، تيقول لك حنا بغينا نديرو هادشي. وصلنا au bout d'une année 121 villes à travers le monde. Bogota, New York, London, نيجيريا، في نيجيريا، في السنغال، في l'Éthiopie، في la Chine، pas mal de pays. L'Australie, carrément. Pas mal de pays. On a décidé de faire l'événement annuel ديالنا، 24 heures non-stop event en Inde, à New Delhi. انا غنمشي لهم بالتكشيطه. شنو هي الواعره؟ غاديه ب les valises ما وصلونيش، وال valise المهمة في الصنداله، وانا ديك الساعات في ديسمبر غادا ب les bottes، ما يمكنش نطلع بتكشيطه و les bottes. حتى مشيت لتما عاد عاود المهم خديت صنداله pour dépanner et tout، mais c'était excellent. Comme ils ont de très bonnes connexions en Inde، ils ont ramené زعما des personnalités وهذا. اه لا، هما l'Inde عندهم très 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 développé en tout ce qui est entrepreneuriat et tout. C'est vrai que l'infrastructure est à revoir. اه ولكن l'économie ديالهم راه هي parmi الاحسن les économies في العالم. Mais ils sont nombreux. هو c'est normal، داكشي علاش. Ils sont nombreux. Donc درنا العام الاول، درنا عاود العام الثاني في هيدرباد en Inde toujours. Après, moi j'avais fait trois événements avec eux. ومن بعد جا Covid et tout. Et le dernier événement كان في هاد le mois de janvier 2024. Donc مشيت، وما مشيتش بوحدي هاد المرة، خاصني ندي معايا الصغيور. صافي دابا. Et le discours donc تبدل parce que Sarah de avant qui pouvait prendre le premier vol et partir، ما كاينش مشكل. دابا لا، دابا خاصني نشوف toute la logistique، الولد واش قاري ما قاريش، مع ما نخليه، sinon واش يقدر يمشي ولا ما يمشيش، واش عندي الوراق باش ندي ولا ما نديش. C'est toute une logistique. صح، ملي كتكون المراه كتولي عندها واحد ال responsabilité و ماشي بحال الراجل، راجلها يخليه في الدار. Mais ça c'est un autre podcast. Donc علاش جبنا la parenthèse ديال entrepreneur café؟ De sorte à ce que les jeunes كانوا معنا وحدين باقيين كيقراو، ils ont des idées magnifiques، وكاينين عاوتاني الناس اللي تيشوفوا دوك les émissions étrangères بزاف، ce qui est bien pour s'inspirer، mais il ne faut pas prendre واحد le concept ولا واحد le projet وتحاول تكالكيه في المغرب. L'environnement il est important. كاين شي حوايج اللي خدامين في ميريكان ولكن ما يقدروش يخدموا عندنا actuellement، peut-être dans 5 10 ans ولا ou plus، وكاين شي حوايج اللي خدامين عندنا ما غيخدموش عندهم. اه، ملي كيكون زعما هاد ملي كيكونوا les jeunes باقي كيقرا وعنده واحد الطموح وتيشوف، surtout اللي كان كيتفرج بحال هكا des émissions اللي ديال برا، بنادم تيشوفو باقي صغير ودار وصل بزاف الحوايج، كيتحمس، كيبغي يدير واحد الحاجة اللي هنايا une fois تيكالكيها ما تتصدقش ليه، تيمشي في كيتحطم. كيتحطم. داكشي باش تنقول ليه لهاد le jeune هذا بالاخص، قرا ودير le diplôme à côté، حيت غادي يقول لك لا، انا غادي ندير الفلوس، انا بالزربه بغيت ندير الفلوس، بغيت نشري الطوموبيل، بغيت انا نبدا نسافر، نكون بحال سيمو لايف ou autre. C'est bien، مزيان يكون عندك شي حد اللي بغيتي تولي بحالو، ولكن il faut voir aussi l'historique. راه ماشي جاتو فكرة و appliqua ها ولا غد ليه شرا الدار وشرا الطوموبيل وكيسافر لهنا ولهنا. بصح c'est vrai، يلاه كنت دويت عليها نيت مع واحد السيد على قبل، قلت ليه les jeunes ولاو باغي jet privé دغيا، باقي ما يقرا ما يخدم عليها، و surtout مع ال e-commerce. ال e-commerce ولات c'est la nouvelle tendance. كلشي باغي يديرها. علاش؟ حيت هذاك السهل الممتنع، كلشي داكشي en ligne، الدنيا. داكشي واحد الوقيته غيتساتورا. Exactement. كيما تساتوراو des projets اخرين اللي دازو من قبل. راه كل عامين 3 سنين كتكون une nouvelle mode وداكشي كيعاود يمشي. Dropshipping كان خدام مزيان pendant un moment، صافي الا ما كديريش dropshipping راه ما كديري والو، فين هو؟ صافي مات، ainsi de suite. Donc الواحد خاصو يبقى à jour. دابا عاوتاني مع ال AI. Les choses vont changer. Donc انا تنقول les jeunes: قراو، ديروا au moins un diplôme، au moins une licence تكون عندكم. Le master عاود ديروا وقتاش ما بغيتو، y a pas de problème. D'accord. La technologie اشنو داخله في Casa Éducation؟ Alors la technologie شنو داخله؟ Bah, je remercie بعدا كوفيد حيت بدل la notion ديال ال recrutement 100%. Avant, c'était باش نتلاقاو les étudiants, surtout pour avoir, quand je dis les étudiants ولا les familles ديالهم، هما en quelque sorte mes clients. Que moi بصراحة je ne considère pas comme clients parce que كندير دائما une relation avec eux اللي كتبقى، كاين اللي الحمد لله قرا وسالا وكيبقى le contact. Donc avant, c'était visite des écoles, forum, porte à porte, الواحد تيجي لل bureau et tout. دابا la majorité du temps, c'est en ligne. كلشي en ligne, les réseaux sociaux. Voilà, donc la technologie لعبه دور كبير بالنسبه لل recrutement. Et aussi مع les universités، شحال هادي كان خاصك تصيفط par voie postale ولا par DHL les documents. دابا ils nous font confiance, on scanne. Des fois même, il y a des choses qu'on fait sur WhatsApp. بصح قدات. وكنوفروا الوقت بزاف. الفكره ديال ان Casa Éducation من هنا للقدام كيفاش كتصوريها؟ كيفاش كتشوفي Casa Éducation؟ حيت كيف قلتي دابا Automatisation du process, c'est ce que je suis en train d'étudier دابا, comment automatiser le process, parce que ما يمكنش الواحد تيصيفط لك message: سلام سلام، لاباس لاباس. Tu sais, donc on doit automatiser le process شي شويه pour gagner un peu plus de temps على ما نوصلوا لهادوك les clients qualifiés. D'accord. شنو هما زعما ال goals ديالك في شنو باغي تكبري فيها؟ شنو الافكار اللي باغي تجي من هنا لقدام؟ Plus de destinations. باش ما نبقاوش عاوتاني غير في l'Angleterre parce que ils ont augmenté les prix بطريقه خياليه. Sinon, donc plus de destinations, parce que كاين اللي كيقول لك الانجليز مزيانه ولكن الكرا فيها غالي، chose qui est vraie. C'est vrai. Voilà, surtout ça. Les conseils اللي تقدري تعطي لهادو les entrepreneurs، les jeunes اللي باغي يولي entrepreneur ولا اللي déjà يلاه بادي في هذه، رجاله وحتى في العيالات، قولي لنا زعما اللي غادي تقولي على الكلشي وحتى العيالات، شنو هما النصائح اللي تقدري تعطي كامرأة انها تكون رائدة اعمال؟ الا كتبغي داك le projet ولا تايق ولا تايقه في l'idée ديالك، vas-y, fonce، وما تعولش بزاف على l'entourage. علاش؟ J'ai vu des cas ديال des jeunes اللي عندهم des idées زوينين وداكشي، l'entourage في الاول تيقول لهم لا انا معاك، les amis, c'est-à-dire la famille, les amis proches هادو، كون هاني، حنا معاك، حنا معاك، حنا معاك. منين كيتلونسا صافي تيحبس خدمته وداكشي، كيتلونسا وكيبغي، ايوا يلاه فينكم؟ ديك زعما vous m'avez encouragé au début. الواحد دائما يمشي ب le pire scénario, c'est ce que je conseille honnêtement, c'est le pire scénario، يقول انا je suis seul، اشنو غندير؟ شنو نقدر ندير؟ Voilà, y a ça. عاوتاني حاجه واحده اخرى، في الدكتوراه j'avais choisi le sujet ديال les mécanismes de financement des startups في المغرب et j'ai été choquée par le résultat. علاش؟ كيجي كيبان ليا دائما في les réseaux sociaux وفي التلفازه وفي الراديو هذا، اجي راه كاين واحد ال programme سميتو فرصه، programme سميتو انطلاقه، programme هذا، programme هذا. من جيت تنشوف le détail، شحال د الناس تيدفعوا وشحال من واحد تعطى هذاك، راه ماشي بزاف. حيت فيه راه كاينه بروباغندا اكثر من جدا جدا جدا، حتى الواحد كيضيع وقته وفلوسه et surtout son moral على شي حاجه اللي باينه من البديه ما غاديش ياخذها، كيبقاو كيكذبوا عليه. المهم كاينين شي وحدين effectivement اللي صدق ليهم داكشي، mais بزاف اللي ما صدقش ليهم. Oui, c'est vrai، كاينين هادو الشروط التعجيزيه في هاد les programmes ديال، انا نيت تنقول les banques خاصهم شويه يطلقوا. يطلقوا بعدا. Heureusement que من مورا GITEX ال crowdfunding a été accepté، دابا غادي يقدر يبدا في المغرب. شفت هادشي، راه واحد les programmes ديال des banques في GITEX، ديال الا la banque ما اكسبتاتش لك هذاك الكريدي ديال، بحال كتريكلامي عند هادوك l'agence. وتيجيو هما ياخذ. Bon، خاصنا نتسناو يكونوا les premiers cas باش عاد ديك الساعات نشوفوا واش داكشي. تندير عليه دكتوراه واحد اخر، une autre recherche. Non, mais par rapport au crowdfunding, c'est très bien. ديك الساعات باش كنا في 2000 واش 2015 16 كنسمعوا به في المغرب، y avait Smala and Co, y avait d'autres organismes اللي كانوا بداو، ولكن سميتو la régulation في المغرب ما كانش كتسمح انه يكون يتطبق، donc ils ont dû arrêter pendant un moment. Or que العكس مزيان، الواحد عنده فكره تقدر تعطيه un don ولا تدخل معاه في l'equity ولا شي. C'est vrai. انتي كرائدة اعمال، شنو هما les tips اللي تقدري اولا الحوايج اللي تقدري تشاركيهم مع les jeunes اللي كتوازني بهم ما بين حياتك الشخصية والحياة ديال l'entrepreneuriat؟ حيت ماشي ساهل. ماشي ساهل، il faut une planification de la journée. ماشي غير تنوض وتقول صافي غنمشي غنبقى نشوف شنو غندير. Non, il faut vraiment planifier la journée à l'avance. تعرف انه الصباح شنو غادي دير، فين غتمشي، شنو غتمشي تقضي، الا عندك شي حوايج à faire à l'extérieur اولا des rendez-vous جمع، حاول les rendez-vous يتجمعوا في نهار واحد، ماشي كل نهار دير des rendez-vous، parce que واحد مثلا كدير معاه مع 14، غيجيك حتى ل 14h30، 15، donc هو il t'a bouffé. Bon, des fois كاين اللي ما كيديرش exprès، des fois c'est des problèmes de circulation, de stationnement. معروفة علينا بزاف المغرب. شوفي، العالم كله، ماشي غير المغرب، non، العالم كله ولات فيه هاد القضية هذه. انا كتجيني stress الا تعطلت على الواحد، كتجيني stress، كنولي stressée. Sinon غتمشي à l'avance، donc انت le planning ديالك غادي يتخربق. داكشي باش انا les rendez-vous، بحال دابا actuellement les rendez-vous كنديرهم غير في certains jours، ماشي tout le temps. كيعيط لي شي واحد كنقول له لا سمح لي، je ne peux pas aujourd'hui حتى النهار فلان فلاني، الا بغيتي ها le créneau، عافاك الا حاول تجي في الوقت. Est égal presque jamais. Voilà, il faut aussi prendre soin de soi. ماشي الواحد يبقى عطيها الخدمه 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 et la malbouffe. Je suis un très mauvais exemple de ça، ولكن ان شاء الله غادي حتى انا نتبع هاد le conseil. D'accord. كيفاش خاص يكون ال businessman ولا اي واحد باغي يدخل هادشي في العلاقة ديالو مع راسو واللي مع الناس ولا مع داك ال business نيت؟ يكون يصغر راسو، الواحد خاصو يصغر راسو. ماشي انا je sais tout faire، انا كنعرف كلشي، نتوما ما كتعرفوا والو، انا عندي une idée واعرة وما غنبارطاجيهاش. حيت بحال دابا في Entrepreneur Café ملي كيجيو، كانوا surtout في الاول، كيجي واحد تيقول لك انا عندي une très très bonne idée، ولكن راه ما نقدرش نقول لك شنو هي حيت خفتك تنقلها مني. Non, c'est pas parce que tu vas me pitcher une idée في une minute ولا deux que غادي نمشي ندير la copier-coller وغادي نعرف les détails ديال كيفاش نخدم نتايا un projet اللي tu travailles dessus depuis plusieurs mois ولا plusieurs années. والواحد يسمع النصائح الناس et il filtre. شنو اهم درس تعلمتيه من هذا ال parcours ديالك؟ ما تبارطاجيش بزاف الحوايج مع الناس. C'est vrai، كاينه شويه. اه، خاص الواحد ما يحطش كلشي وما يوريش كلشي. علاش جاتك؟ هي وحده. بزاف. المهم، bien sûr, comme tout le monde. بصح des fois خاصك مزيان تبارطاجي داكشي اللي كتعرف، داكشي اللي كتحس بانه راه مهم للناس الاخرين انهم يتعلموا منه او لا يديروا نفس داكشي اللي ايه، ولكن ماشي عاوتاني تعطي وقتك كامل باش انك توري شنو كدير. في الاخر ما يبقى لك والو. واحد انا كنامن ب le partage، وحتى التلاميذ اللي تيمشيو تنقول لهم ها انتم، انا غنوريكم كيفاش تبداو et tout، mais تمشيو promettez-moi que العام الجاي c'est vous qui allez accueillir هادو اللي غاديين دابا. بحال هكذا كنتماشاو. Donc بالنسبة لخدمتي par exemple، انا ما عنديش مشكل، je n'ai pas de concurrents، dans le sens انه les autres agences, c'est des amis. انا الا ما كنتعاملش مع شي مدرسه تنعيط لهم، تنسولهم، حتى هما la même chose. ولكن ماشي تقبطي واحد. طرات لي غير مؤخرا، واحد السيد من واحد l'école، مهم عطاني ال contact ديال واحد السيد اخر عاد بغى يبدا، وبدا كي وريتو كيفاش، ما عنده حتى علاقة بال système. ما عارفش، زعما كان عنده واحد ال background مختلف جدا. جا بان ليه بان هذا الشيء هذا فيه الفلوس، او راه ماشي فيه فلوس، فيه صداع الراس اكثر من حاجة اخرى. اي حاجه. Donc شنو دار؟ صافي بقى جالس معايا plusieurs fois، تيجي تيتلاقى، كنشرح ليه et tout. واحد النهار انايا واحد الجامعة كيجيو كيدوزو les étudiants امتحان d'anglais qui remplace l'IELTS، ولصقني، شاف انه غيكونوا عندي داك النهار. والو، نجي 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 نجي. قلت ليه شوف، غتجي mais ما تهضر مع حتى واحد، personne، parce qu'en principe ما خاصنيش نجيبك البلاصة اللي فيها les partenaires ديالي et tout. باش جا لقاني كنهضر مع واحد من هذوك les trois personnes اللي جايين من l'Angleterre، و donc واحد قابط تلامذ كيدوز لهم امتحان، un autre il est en train de travailler في l'ordinateur ديالو، وانا جالسة في واحد ال meeting room مع la troisième personne. جا، قلت ليه عافاك الا ما غير تسنى واحد 2 minutes نسالي مع السيد ونجي عندك. لقيتو طار الاخر اللي شاد l'ordinateur، parce que واحد le blond، donc باين انجليزي، طار عليه وبدا كيقدم راسو: انا عندي agence وبغيت نسني معاكم un contrat. اصلا ديك الجامعة ما كيسنيوش مع الناس، ما كيسنيوش مع حتى واحد. هنا قال لي الا بغيتي شي حاجة شوف مع ساره. وجا قال لي الاخر من بعد: pourquoi tu fais un coup pareil؟ طيب. Or que سميتو وصيتو من البديه انه ما يمشيش يهضر، mais bon، c'est lui le perdant في الاخر. داكشي يكون تسنى شويه، ممكن انه كان وزيد وزيد، كاين بزاف ديال القصص. بصح كاينين بزاف الناس كيبغيو يعاونوا مثلا شي صاحبو ولا تيبغي يعاون شي واحد تيعرفو باش بداكشي اللي عارفو، كيصدق هذاك الاخر واخد هذاك الشيء اللي ما غيمشيش بعيد، ما غيمشيش بعيد. بصح. اخيرا وليس اخيرا، شنو اللي تقدري تقولي للناس، لا les jeunes لا الكبار، اللي في هذا العالم ديال l'entrepreneuriat؟ Restez à jour. دائما كاين الجديد، دائما كاينين des nouvelles technologies، كاينين des nouvelles méthodes. الا جيتيو تشوفوا غير les tendances اللي كانوا قبل كوفيد ودابا، راه كلشي تبدل، كلشي تبدل. À titre d'exemple مثلا، le truc le plus basique، انستغرام. انستغرام ما كانوش الناس كيستعملوا بزاف، دابا ولا هو هو المول. بغيتي تشري شي حاجة غتشريها منه، بغيتي تقراي شي حاجه، بغيتي تاخدي شي information كتلقايها فيه. C'est on va dire le nouveau YouTube en quelque sorte. Et الناس مثلا غير كيبغيو يديروا un post، un post خاصك تشوف شي infographiste يقادو لك et tout. دابا مع Canva كلشي ساهل. كلشي ساهل، تقدر تصاوب un post زعما rapidement ولا une story ولا هذا. Donc الواحد خاصو دائما يجتهد، يدير واحد quelques heures par semaine اللي يشوف، يبدا دائما يقرا فيهم. D'accord، merci beaucoup. Avec plaisir. شكرا بزاف حيت شكرا لك. partagيتي معنا واخا ما كتبغيش ت partager. شكرا بزاف. لا، هادشي هذا واجب. شكرا بزاف، وكنتمنى لك ان شاء الله النجاح في المسيرة ديالك. شكرا لك. شكرا بزاف.